أنا ابن مغمد الدماء، أنا ابن صاحب هذا الرأس ربيع كربلاء. كبدك يا يزيد واسعى سعيك وناصب جهدك، فوالله لا تمحق ذكرنا ولا تبيد مخنا. ये मंजर कशी हरम हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास में माह सफ़र अल-अहज़ान में की गई। दिखाया गया कि कैसे ख़ानदान इस्मत व तहारत की मस्तूरात को कैदी बना के यज़ीद जैसे फ़ासिक व फ़ाजिर के दरबार में पेश किया गया और वहाँ जो जनाब ज़ैनब उलिया मकाम ने ख़ुतबा इरशाद फरमाया, इमाम सज्जाद ने जो ख़ुतबा दिया और जैसे यज़ीद मलाउन ने इमाम सज्जाद के ख़ुतबे को रोकने के लिए अपने मुअज़्ज़िन को मिंबर पे भेजा आज़ान दो, वो सारी मंजर कशी और जनाब इस्लाम की शहादत का सारा मंजर इसमें दिखाया। من حفيدك كبد آكلة كبد الشهداء كيف يا يزيد؟ الحمد لله وصلى الله على جدي سيد المرسلين محمد. وصدق الله حيث قال فما كان عاقبة الذين أساءوا السوء إن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. أظننت يا يزيد حيث أخذت علينا أقطار الأرض وآفاق السماء فأصبحنا نساق كما تساق الأسارى، إنا بنا على الله هوانا وبك عليه كرامة. أمن العدل يا ابن الظلماء تختير حرائرك وإماؤك وثوبك بنات رسول الله صلى الله عليه وعلى آله زمانا. قد هتكت صدورهن وأبديت وجوههن يتصفح وجوههن الدليل الشريف، وها أنت تنكت بمخسرتك وتضرب بعصاك ثنايا أبي عبد الله. ما أجراك على الله وما أقبحك، ثم تقول أهلوا فاستهلوا فرحا. فوالله يا يزيد ما فريت إلا جلدك وما حززت إلا لحمك، فحسبنا الله حاكما وبمحمد خصيبا وبجبرائيل ظهيرا. ولئن جرت علي الدواعي مخاطبتك فإني يا يزيد لأستصغر قدرك وأستعظم توبيخك. الشيطان الظلماء كدك يا يزيد واسعى سعيك وناصب جهدك، فوالله لا تمحق ذكرنا ولا تبيد مخنا ولا يذهب عنك عار ما فعلت. فهل رأيك إلا فعلت وأيامك عدد وجبرك إلا عدد. يوم ينادي المنادي أنا لعنة الله على الظالمين. الحمد لله آخرنا بالشهادة والرحمة، فحسبنا الله ونعم الوكيل. تحمد بالصوائح ما هنا الموت على النوائب. ثم طلب الإمام زين العابدين صعود المنبر، فقال الإمام زين العابدين يا يزيد أتأذن لي حتى أصعد هذه الأعوام فتكلم بكلمات فأتكلم بكلمات لله فيها رضا ولهنا جلس أجر وثوابا. كلا وألف كلا. دعه يصعد يا مولاي، دعه يصعد لنسمع ونرى ماذا يريد أن يقول، فإنه منحك ومتعب وما يحسن أن يفعل هذا الفتى. دعه يصعد، دعه يصعد يا مولاي. ويحك ما إن صعد هذا الفتى المنبر لم ينزل إلا بفضيحتي وبفضيحة آل أبي سفيان. إنه من بعيد قد زقوا العلم زقا، فلم يزل حتى أذن له فصعد المنبر فألقى بخطبة أوجل فيها القلوب وأسبل فيها الدموع، وكان من بين كلامه سلام الله عليه قائلين
أعطينا العلم والحلم والسماحة والفصاحة والشجاعة والمحبة في قلوب المؤمنين، وفضلنا بأننا منا النبي المختار، ومنا الصديق ومنا الطيار، ومنا أسد الله وأسد رسوله، ومنا سبطى هذه الأمة، ومنا مهديها. أيها الناس، من عرفني فقد عرفني، ومن لم يعرفني أبدأته بحسبي ونسبي. أنا ابن مكة ومنها، أنا ابن زمزم والصفا، أنا ابن من حمل الركن بأطراف الردى، أنا ابن خير من اتزر وارتدى، أنا ابن خير من انتعل واحتفى، أنا ابن خير من طاف وسعى، أنا ابن خير من حج ولبى، أنا ابن من حمل على البراق في الهوى، أنا ابن من أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، أنا ابن من بلغ به جبرائيل سدرة المنتهى، أنا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، أنا ابن من صلى عليه ملائكة السماء، أنا ابن من أوحى إليه الجليل، أنا ابن محمد المصطفى، أنا ابن علي المرتضى، أنا ابن من ضرب خراطيم الخلق حتى قالوا لا إله إلا الله، أنا ابن من ضرب بين يدي رسول الله بسيفين وطعن برمحين وهاجر الهجرتين وبايع البيعتين وقاتل ببدر وحنين ولم يكفر بالله طرفة عين. أنا ابن المؤيد بجبرائيل المنصور بميكائيل، أنا ابن المحامي عن حرم المسلمين وقاتل المارقين والناكثين والقاسطين والمجاهد أعداءهم ناصدين، وأول من أجاب واستجاب لله ولرسوله من المؤمنين، وأول السابقين ومبيد المشركين وسهم من مرام الله على المنافقين ولسان حكمة العابدين وناصر دين الله وولي أمر الله وعلم بعلمه، سمح سخي الضحي مرضي مقدام قاطع الأصلاب مفرق الأحزاب أربطهم عنانا وأثبتهم جنانا وأمضاهم عزيمة وأشدهم شكيمة، أسد باسل يطحنهم في الحروب إذا استلفت الأسنة وقربت الأعنة طحن الرحى، ليث الحجاز وكبش العراق، مكي مدني بدري أحدي شجري مهاجري، من العرب سيدها ومن الوغى ليثها، وارث المشعرين وأبو السبطين الحسن والحسين، ذاك هو جدي علي وأبي طالب. أنا ابن فاطمة الزهراء، أنا ابن سيدة النساء، أنا ابن الطهر البتول، أنا ابن بضعة الرسول، أنا ابن المغمد بالدماء، أنا ابن صاحب هذا الرأس ذبيح كربلاء. فلم يزل يقول أنا حتى ضج الناس بالبكاء والنحي، وخشي يزيد أن تكون فتنة، فأمر المؤذن بأن يرفع صوت الأذان لكي يقطع على الإمام كلامه. الله أكبر الله أكبر. كبرت كبير لا يقاس،
أشهد أن لا إله إلا الله شهد بها لحمي وجلدي وعظمي وشعري. أشهد أن محمدا رسول الله. يا يزيد، محمد هذا جدك أم جدي؟ فإن زعمت أنه جدك فقد كذبت وكفرت، وإن قلت أنه جدي فلم قتلت عترته وأهله. يقول المنهال: بعد ذلك أمر يزيد بالإمام والعيال ووضعهم في خربة لا تقيهم من حر وبرد حتى تقشرت جلودهم ووجوههم وهم بهذا الحال. بقوا لعدة أيام قضوها فيها. وفي إحدى الليالي استيقظت طفلة الحسين وهي السيدة رقية